هو مين قبل مين؟ المنحة الأول والّا قبول الجامعة الأول؟ ده سؤال بيحيّر ناس كتير جدًا ويتوّههم خاصةً لو أنت لسه بتفكّر تبدأ في طريق المنح. خلّيني أقول لك إن في ببساطة 3 أنواع من المنح. النوع الأول هو النوع الstraight forward خالص البسيط، إن بيكون application المنحة هو application الماجستير أو الدكتوراه اللي بتقدّم عليها. من أشهر الجامعات اللي بتعمل السيستم ده هو مثلًا جامعات زي اللي في اللي في فنلندا. فدي مثلًا جامعة زي هلسنكي وتامبرا، أنت بتقدّم application واحد بس هو application الماجستير، هو application المنحة، ولمّا بيردّوا عليك بيقولوا لك مبروك أنت يا اتقبلت يا اترفضت، ولو اتقبلت أنت اتقبلت بمنحة كاملة والّا منحة جزئية والّا من غير منحة خالص أنت بس معاك القبول. النوع التاني والتالت في بقى اختلاف ما بين التقديم على الجامعة وما بين التقديم على الجهة المانحة. أول نوع من الاتنين دول هي مثلًا منحة بتقول لك هات لي خطاب قبول من الجامعة اللي أنت بتقدّم عليها وبعدين أنا هاعمل لك interview واشوف لو أنت مناسب أنا هادّي لك الفلوس بتاعة الماجستير ديّة أو الدكتوراه دي علشان تبدأ تدرسها. فبالتالي المنحة بتطلب منك صراحةً لازم يكون معاك قبول الأول من الجامعة، فأنت بتقدّم على الجامعة كإنّك طالب عادي خالص، وبتقول عادي جدًا إن أنت هتدفع الفلوس بتاعة الجامعة دي، أو حتى ساعات في الapplication بتذكر إنّك هتقدّم على منحة يعني لسه، ولكن بتقدّم عادي جدًا، ولمّا الجامعة تقول لك مبروك أنت اتقبلت ومعاك خطاب القبول، هات بقى الفلوس تاخد أنت الخطاب ده وتروح للجهة المانحة وتقدّم على المنحة وإن شاء الله تتقبل ويغطّوها لك. من أشهر المنح ديّة منحة مثلًا زي سيتادال، منحة القلعة ودي خاصة بالطلاب المصريين، أو مثلًا مؤسسة زي الألفي فاونديشن دي مثلًا مؤسسة برضه في مصر بتدّي المنح بالأسلوب ده، يكون معاك الأول قبول الجامعة وبعدين تروح تقدّم على المنحة. طيب النوع التالت بقى وده مثلًا نوع زي اللي أنا أخدته، هو بتقدّم على الجامعة بشكل منفصل تمامًا عن المنحة. أبلكيشن المنحة مش بيطلب منك يكون معاك قبول مسبق من الجامعة، أنت بتقدم على أبلكيشن المنحة بطريق منفصل تمامًا، وبتقول في الأبلكيشن نيتك أنا ناوي أدرس الماجستير الفلاني في الجامعة الفلانية، وفي نفس الوقت بتقدم على الماجستيرات اللي أنت عايزها في الجامعات اللي أنت عايزها، أبلكيشن عادي خالص زيك زي أي طالب هيدفع الفلوس بنفسه. بعد ما بتجيب قبول الجامعة، وبعد ما تجيب قبول المنحة، بتضم الاتنين على بعض وكده بتاخد المنحة. دي حاجه زي تشيفنينج وفول برايت، يعني ببساطه تشيفنينج مثلا اللي في منحه الماجستير في بريطانيا مش بتطلب منك اثناء التقديم انك يكون معاك قبول في الجامعه، بتقول لك بس نيتك عايز تدرس فين، ولما تتقبل في تشيفنينج يقول لك مبروك انت اتقبلت هات خطاب قبول الجامعه. فبالتالي ممكن سيناريو من الاثنين يحصل، ان انت لا قدر الله مثلا ما تتقبلش في الجامعه وتتقبل في المنحه، تتقبل في تشيفنينج بس معكش خطاب قبول الجامعه فمش هينفع، او اللي بيحصل اكتر هو العكس، انك اتقبلت في الجامعه ولكن للاسف معكش منحه فبرضه للاسف مش هتعرف تدرس. طب الحل ايه؟ الحل انك على طول مباشره تبدا تقدم على الجامعات كانك طالب عادي تماما، لان لو جبت قبول من الجامعه والجامعه بتقول لك هات الفلوس، تقول لهم طيب استنوا انا هقدم على منحه، ساعتها هتكون جاهز للتقديم على المنح سواء بشكل منفصل او بشكل يتطلب انك تكون مقبول في الجامعات. خلينا طب نحط فرضيه انك ما اتقبلتش في المنحه السنه دي، ساعتها مش مشكله، بتطلب من الجامعه حاجه اسمها ديفير، ان هم ياجلوا دخولك للجامعه للسنه الجايه، فساعتها يبقى معاك السنه الجايه تقدر تقدم على كل المنح وانت اوريدي معاك قبول الجامعه شغال من السنه اللي فاتت، وده هيفرق معاك كتير جدا انك تقدم على كل المنح اللي تقدر عليها، وخطاب القبول بتاعك بيبقى مضمون معاك اوريدي من السنه اللي فاتت. بالتوفيق للجميع ان شاء الله.